السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة تعلم الصاد. بزاف ديال الناس بغاو قالك نهضر لهم على التطبيق هذا اللي كنا هضرنا عليه وبغينا نشرحوا ليه مزيان، وكاين الناس اللي ما تيقوش. هانتوما الخوت، هاد الدليل ها هو الخوت، هاد الدليل ها هي كاش بلوس الخوت كما كتشوفوا معايا. هاد الدليل الخوت ها هي 490 درهم كما كتشوفوا معايا الخوت، داكشي راه بالدليل، ها هي 490 درهم. ها هي الخوت تيرينا غير في الصباح، ها هي الخوت غير في الصباح تيريناها الخوت، ها هي 490 درهم الخوت ديال الكاش بلوس. هاي كما كتشوفوا معايا الخوت، ها الورقة كاش بلوس باش خرجناها الخوت. تطبيق الخوت راه ناجح 100%، التطبيق راه يخدم عليه الخوت. التطبيق هانتوما نشوفوا قدام عينيكم ان شاء الله. بزاف ديال الناس يكذبوا الخوت، ما تيقوش بزاف ديال الناس. هذا التطبيق هو ندخل ليه قدام عينيكم وغادي نشارجيوه وغتاكدوا معايا الخوت. وها شحال من مرة ربحت منه الخوت، ها انتم شحال من مرة ربحت منه. ديك المرة خرجت منه الخوت 5600 الخوت كما كتشوفوا معايا، وعاوتاني خرجت منه واحد المرة اخرى ثاني 12000 ريال الخوت. راه شحال من مرة، ماشي مرة ماشي جوج، خرجت منه الخوت، هانتوما كتشوفوا معايا. وهذه اخر مرة خرجت ليا الصباح الخوت، ها هي الصباح، ها هي 9000 كما كتشوفوا معايا و600 الخوت اللي هي هذه، ها هي 490 درهم الخوت، ها هي كما كتشوفوا معايا. بزاف ديال الناس ما كيتيقوش. هانتوما الخوت التطبيق غادي ندخلوا ليه قدام عينيكم وغادي نشارجيوه باش تاكدوا معايا مزيان الخوت. ها هو نتوما كما كتشوفوا معايا، بزاف ديال الناس ما كيتيقوش، وبزاف ديال الناس قال لي اخويا عافاك عاودنا لنا شي فيديو وشرح لنا بزاف. انا الخوت غنشرح لكم الخوت، راه كاين ما يتقال الخوت، راه هادشي ديال الانترنت والاعلانات وهادشي ديال التطبيقات راه كاين ما يدار، ولكن خدم مع داك اللي داير التطبيق، خدم معاه باش تا هو يتعاون معاك. نتوما كما كتشوفوا معايا، نتوما الخوت JV كما كتشوفوا معايا، ها هو browser، ها هو الخوت، ماشي الاول معروف اوبيرا هذاك الخوت عادي. هذا هو التطبيق الخوت، ها هو غنشارجيو قدام عينيكم وغادي ندخلوا ليه، حيت بزاف ديال الناس ما كيتيقوش، تيقول لك لا خويا راه التطبيق ماشي هو هذاك. هانتوما الخوت بعد ما يتشارجا غادي نرجع لكم وتشوفوا تكملوا الفيديو. هانتوما الخوت بعد ما تشارجا ها هو رجع لكم الخوت باش نكملوا الفيديو، باش ما نطولوش عليكم الفيديو، حيت بزاف ديال الناس ما تيملوا من الفيديو اللي كان طويل. هانتوما الخوت ها حنا رجعنا لسميتو، ها هو كما كتشوفوا معايا التطبيق الخوت، غندخلوا قدام عينيكم الخوت. هانتوما اشنو هو الدور ديال هذا التطبيق؟ الناس اللي ما فهموش الفيديو الاول يعاودوا يفهموا ثاني في الثاني. اش كيعطيك الخوت هنا؟ كيعطيك التيك توك كما كتشوفوا معايا، كيعطيك هنا الفيسبوك، وتعطيك حتى جوجل، وهنا بلاي ستور، هنا انستغرام، يوتيوب. ستة د الحوايج الخوت ممكن لك تربح منهم، ستة د الحوايج ممكن لك تدخل منهم. شنو هو الدور ديالو الخوت هاد التطبيق هذا؟ باش تجمع هاد النقاط اللي وصلتها الخوت. انا شحال ديال النقاط وصلتها؟ 51743 نقطة الخوت. ها انتم الخوت راه التطبيق راه ما فيهش الكذوب. ها انتم كتضغط على هنايا تيوريك شحال عندك ديال الفلوس الخوت. ها انت حول الفلوس اللي بغيتي ديرو في التطبيقات، لعب بيه كيما بغيتي الخوت. وتطبيق ناجح الخوت وما فيهش الكذوب، ولكن غير خدم عليه الخوت. راه شحال من واحد صيفط ليا في التعليق اصلا في الفيديو الاول قال لي اخويا التطبيق راه ربحت منه، شكرا، راه داكشي اخويا عندك بصح فعلا vrai. الناس كاين اخرين تيكذبوك اخويا ما عندكش دير لهم. هنا الخوت الرابط الاحاله، هنا الخوت كتربح منه ثاني بزاف الخوت. هاد رابط الاحاله كتدخل منه الخوت حتى هو تيعاونك. هنا كتكوبي الرابط ولا هنا كدير ليه مشاركة كما كتشوفوا معايا، هادي كتعاونك حتى هي، يعني كضرب جوج حوايج. هنا الخوت شنو هو الدور؟ كتدخل التيك توك وكتبقى تتفرج في الفيديوهات عادي، كتبقى تتفرج عادي، كتدخل من هنا، ما كتدخلش من الهاتف عادي، كتدخل الخوت من التطبيق هذا، كتدخل الطاقة، كتدخل التيك توك، كتدخل الفيسبوك مثلا، ولا تدخل اليوتيوب بحال هكا تتفرج كما كتشوفوا معايا. دير الطاق مثلا، تدخل مثلا الفيسبوك الخوت، هانتوما تدخل الفيسبوك بحال هكا بهاد الطريقة الخوت، ولكن منه هو الخوت، منه كتبقى تتفرج هكا عادي الخوت في الفيديوهات، كدوز بهاد الطريقة، كدوز عادي كتفرج. هانتوما الخوت كتفرج عادي، من بعد كدير عاوتاني هكا، كدير الطاقة ترجع الخوت، كضرب جوج ضربات باش كترجع الخوت. ملي كترجع الخوت للتطبيق كدير الطاقة تلقى لك النقاط تلاحوا لك الخوت، كدير الطاقة ترجع كتلقى النقاط تلاحوا لك ثاني النقاط هكا باش زوين الخوت، وكتجمع منه النقاط. كدير هاد الطريقة الخوت هي باش كتجمع النقاط وكتربح منه، وكتحول النقاط ديالك هنايا، يعني فين كتحول النقاط داكشي عادي الخوت. التحويل ديال الاموال راه ساهل حالو، ماشي شي حاجة، راه كيعطيك الباي بال، تعطيك اي حاجة وتلونسيو مع البنكه اللي بغيتي نتايا ديك الساعة. وتحياتي الخوت. وبزاف ديال الناس الخوت تيبداو يكذبوك وداكشي. الخوت هانتوما الدليل، راه جبنا لكم الدليل الخوت، ها هو الدليل الخوت، ها هو. راه بزاف الناس ما كيتيقوش، ها هي الخوت الدليل الخوت، ها هي. راه بزاف الناس ما كيتيقوكش. شكرا الخوت، تحياتي.